السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة الموجة البسيطة. غرزة سهلة جدا وبسيطة، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نكون ايه من غرزتنا النهاردة؟ نقدر نكون حاجات كتير جدا. تقدري تعملي منها كوفية سواء رجالي او حريمي، نكون منها شال مستطيل، نكون منها مفرش سرير، نكون منها بطانية بيبي، تعملي بيها بلوزة او كارديجان او شنطة او طاقية او جوانتي او اي حاجة طبعا انت حابة تعمليها. بنطلون للبيبي، ممكن نعملها كمان فستان للبيبي، بلوفر للبيبي. غرزة من الغرز الجميلة جدا بنستخدم فيها اكتر من لون، سهلة وبسيطة، وان شاء الله تكون ايه جميلة معاكم. عدد سلاسل البداية بيكون مضاعفات رقم 12، وبعد ما بضاعف رقم 12 اكتر من مرة لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا عاوزاه، بزود سلسلتين بالاضافة لسلسلة ارتفاع السطر الاول وهي غرزة الحشو. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. بدخل داخل الحلقة، الف الخيط واسحب واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة ببتدي اكونها مجموعة سلاسل عبارة عن 12 سلسلة او من مضاعفات ل 12. بسم الله. عشان اشتغل سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. برجع تاني اكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. لو هنكتفي باتنين مرة تكرار مفيش مشكلة، لكن نعمل كمان مرة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. برتفع سلسلتين، 1 2، بعد طبعا ما عملت المضاعفات اكتر من مرة، وفي النهاية برتفع سلسلة وهي بتكون ارتفاعي لغرزة الحشو. بسيبها وبروح لاول سلسلة بعد السلسلة اللي احنا سيبناها، يعني تاني سلسلة في العدد. بدخل في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين، الاساسية والحلقة اللي دخلت لفيت وخرجت بيها. الف الخيط واخرج من الاتنين. بدخل فوق كل غرزة في الحلقة الخلفية اشغل غرزة حشو. ممكن السطر دوت ما نعملهوش، ده مجرد بس سطر تأسيس. ممكن نبتدي على طول بالسطر رقم 2. اكمل بقى لغاية ما بوصل لنهاية السطر بغرزة حشو فوق كل الغرز اللي بتقابلني. هكمل وارجع لكم. في اخر غرزة بدخل اشتغلها وبغير اللون بردك في نفس الخطوة. هدخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين، هسيب بقى اللون الازرق هنا وابتدي اخد اللون الجديد. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. الخيط الأزرق أنا محتاجة أخده معايا في السطر اللي جاي، يعني أسحبه السطر اللي جاي. إذا أنا هجيبه معايا كده في ظهر الشغل وهلف الشغل الناحية التانية. بس قبل ما ألف الشغل الناحية التانية هرتفع سلسلة وابتدي بقى ألف الناحية التانية وأخد معايا طرفين الخيط، طرف خيط البداية الأصفر وطرف الخيط الأزرق، علشان أبتدي السطر الجاي أسحبه معايا. طيب هنشتغل أول غرزة ومعايا كمان بصوا بدخل تحت حرف الفي، وبدخل بحط كمان او بضع معايا كمان طرفين الخيط على الابره. الف الخيط واخرج واشغل حشو كده 1، والغرزه اللي بعدها كمان حشو. يبقى اول حاجه ابتديناها 2 حشو، 2 نصف عمود، يعني بنمشي بترتيب ارتفاع الغرز. 2 حشو 2 نصف عمود. ازاي بشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة مره واحده. نصف عمود كمان، الاتنين الجايين عمود بلفه. ازاي بشتغلوا؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده بقى معايا حلقتين، هدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات على الابره، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين كمان عمود بلفه. الفراغين اللي جايين فيهم 2 عمود ب2 لفه. ازاي بشتغلوا؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف بقى المره دي 1 2. كل ما بقول بلفه او ب2 لفه او ب3 لفه او باي عدد من اللفات، عدد اللفات اللي هنذكره هتلفيه على الابره. يبقى كده انا عندي حلقه اساسيه ولفيت مرتين، بقوا 3 حلقات على الابره. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. كده بقى معانا 4 حلقات موجودين على الابره. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. كده بكون خلصت العمود ب2 لفه، وبيكون معايا دايما الحله الاساسيه على الابره. كده 1، تاني 1 ب2 لفه،
ارجع تاني 2 عمود بلفة واحدة على الفراغين اللي جايين، 1 2 2 نصف عمود على الفراغين اللي جايين، 1 2 ارجع تاني 2 غرزة حشو، 1 2 وبفضل ارجع تاني بقى اكرر نفس اللي احنا عملناه ده، 2 حشو 2 نصف عمود 2 عمود بلفة واحدة 2 عمود ب2 لفة 2 عمود بلفة واحدة 2 نصف عمود 2 حشو، وهكذا لغاية ما بوصل ايه لنهاية السطر. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين وصلت لنهاية السطر بنفس التكرار. ابتديت ب2 حشو 2 نصف عمود 2 عمود بلفة 2 عمود بلفتين 2 عمود بلفة 2 نصف عمود 2 حشو، ارجع تاني 2 نصف عمود 2 عمود بلفة 2 عمود بلفتين 2 عمود بلفة 2 نصف عمود 2 حشو، وهكذا 2 نصف عمود 2 عمود بلفة 2 عمود بلفتين 2 عمود بلفة 2 نصف عمود. في النهاية خالص بتبقالي 2 حشو بشتغلهم، 1 ورقم 2 بدخل اسحب الخيط واخرج. مش هخرج بقى باللون الاصفر، لا هسيب اللون الاصفر هنا وهسحب اللون الازرق من الحلقتين الباقيين عندي. برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، هسحب اللون الاصفر الناحية التانية برضك. لو هضيف لون تالت بردك هسحب اللون الاصفر الناحية التانية، بحيث ان انا بروح بغرز الحشو وارجع بغرز الارتفاعات، ارجع اروح بغرز الحشو وارجع بغرز الارتفاعات، فبالتالي انا ببقى محتاجة ان انا اسحب من الجهة المقابلة ليه. طيب السطر اللي جاي كله بيكون غرز الحشو، بدخل فوق كل غرزة ومعايا كمان الخيط اللي بخفيه معايا اللي عشان اسحبه من الناحية التانية، واشتغل غرزة حشو على كل غرزة تقابلني لغاية ما اوصل لنهاية السطر بغرز الحشو فقط لا غير حتى نهاية السطر. وصلت معاكم لاخر غرزة عندي في السطر، ابتدي اغير فيها للون الجديد. هلف شغل الناحية التانية، بسحب بردك اللون الازرق معايا في الخلف. السطر دوت هبتدي اشتغل في اول السطر غرزة عمود باتنين لفة، يعني هبتدي في البداية بدل 2 حشو هبتدي ب2 عمود ب2 لفة. هرتفع بسم الله 1 2 3 4 وبعتبره اول عمود فوق اول فراغ. هلف الخيط كمان مرتين وهروح بقى لتاني فراغ، لان اول فراغ اشتغلت فوقيه الاربع سلاسل، هروح لتاني فراغ واشتغل عمود ب2 لفة. ارجع بقى امشي بارتفاعات الغرز اللي احنا عارفينها، 2 عمود بلفة 2 نصف عمود، يعني اقل فاقل وارجع تاني اكبر فاكبر وهكذا كده. عمود بلفة واحدة عمود بلفة واحدة نصف عمود نصف عمود 2 حشو، يعني 2 عمود بلفتين 2 عمود بلفة 2 نصف عمود 2 حشو. هنبص نلاقي ايه يا بنات؟ مكان الاتنين حشو اللي اشتغلناهم هيكونوا فوق اطول غرزتين من تحت، يعني فوق الاتنين عمود باتنين لفة، وده طبعا المقصود ان احنا ناخد شكل الموجة رايح جاي. مرة ببتدي بحجم اصغر وبنهي بحجم اصغر، مرة ببتدي بالحجم الاكبر وبنهي بالحجم الاكبر، بحيث ان انا طبعا عايزة ابدل الاماكن. المكان اللي كان عندي فيه غرز يعني قصيرة الارتفاع فوقيها هيكون غرز بتعوض الارتفاع دوت هتكون هي الاطول. السطرين الجايين السطر الجاي حشو، اللي بعده بقى هبتدي تاني اكرر السطر رقم ايه، رقم 2، ان انا بشتغل 2 حشو 2 نصف عمود 2 عمود بلفة 2 عمود بلفتين وهكذا، اكرر بقى السطر رقم 2 تاني. طيب كده اخر حاجة اشتغلناها كانت 2 حشو. نرجع تاني 2 نصف عمود 1 2 2 عمود بلفة عمود بلفة عمود بلفة 2 عمود بلفتين 1 2 نرجع تاني 2 عمود بلفة 1 عمود بلفة 1 عمود بلفة 2 نصف عمود 1 2
لازم اظبط شغل الخيط اللي انا بسحبه معايا ده في الخلف. 2 حشو وارجع تاني 2 نصف عمود، 2 عمود بلفة، 2 عمود بلفتين، 2 عمود بلفة كمان، 2 نصف عمود، 2 حشو، وهكذا. في نهاية السطر زي ما ابتديت ب2 عمود بلفتين هيكون معايا اخر فراغين هشتغل فيهم 2 عمود ب2 لفة. بكمل لغاية ما بوصل للنهاية وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. نهاية السطر زي ما احنا شايفين هي المسألة مسألة ارتفاعات بس يا بنات وغرز الحشو، يعني سطر بارتفاعات وسطر حشو، سطر ارتفاعات وسطر حشو. اذا هتغيروا باكتر من لون هنشتغل اللون اللي بيه غرز الحشو هيكون ده ثابت هو لون القاعدة معانا. اللون اللي هغيره هو لون الارتفاعات اللي هو بيكون بدل اللون الاصفر. يعني مرة هشتغل مثلا باللون الحشو وبعد كده ارتفاعات يعني اللون الاصفر، ارجع حشو بنفس اللون الاساسي اللي هو الازرق، ارجع هغير بقى اللون الاصفر وبرجع الازرق تاني وبرجع بشتغل بلون مختلف، ارجع الازرق تاني. يعني الازرق هو مثلا يعني انتوا ممكن تغيروا بقى القاعدة خالص، تخلوا السطور اللي هي مختلفة هي السطور اللي هي بغرز الحشو، والسطور الثابتة هتكون هي مكان الارتفاعات، يعني زي ما انتوا حابين. بالنسبة طبعا لو هتشغلي منها كوفية انت بتعملي الكوفية عرض الكوفية كامل، مش بنبتديها بقى بجزء مثلا اللي هي عفوا طول الكوفية كاملة، مش ببتدي بالجزء الصغير كده وببتدي ارتفع، لا انا بشتغل طول الكوفية بالكامل اللي هي بتكون حوالي 200 او 200 واكتر، 220 او 180 او 190 على حسب طول الكوفية اللي انت حباه. بشتغل عدد السلاسل على اساس طول الكوفية بالكامل، وبشتغل بقى الغرزة بتاعتي هي بخليها هي بتكون شكل عرض الكوفية معانا. عمود ب2 لفة، عمود ب2 لفة وابتدي اغير اللون فيه، بلف مرتين، بدخل فراغي الاخير، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين بسيب اللون الاصفر وابتدي تاني ايه اسحب اللون الازرق من الحلقتين المتبقيين عندي يا بنات بالشكل ده. كل اللي بيبان عندي مجرد خط بسيط كده، مش بيبان خالص لو انت حتى كمان في نهاية الشغل بتشتغلي عليه اطار اخير بغرز الحشو او بالشراشيب هتخفيها معاكي خالص. هبتدي ارتفع غرزة سلسلة والف شغلي الناحية التانية علشان احنا طبعا شغالين بلونين، فبسحب معايا اللون في كل سطر بشتغله، اللون المختلف بسحبه معايا. بشتغل السطر كله بقى غرز حشو لغاية ما اوصل لنهاية السطر غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. السطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر اللي هو ايه رقم 2، يعني ده رقم 1 ده رقم 2. السطر اللي جاي تكرار رقم 2، اللي بعده حشو مستمر، اللي بعده تكرار للسطر رقم 3، ولغاية ما بتوصلي لارتفاع الشغل اللي بتشتغليه سواء كوفية، طاقية، بلوزة، بلوفر، كارديجان، بطانية بيبي، مفرش سرير، تعملي منها شال مستطيل، تعملي منها جوانتي او اي حاجة طبعا تخطر على بالك. الغرزة كمان حريمي ورجالي واطفالي، يعني تسمح لنا ان احنا نشتغلها لكل الاجناس وكل الاعمار. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، مش هطول عليكم لان هي مجرد الفترة او المرحلة اللي جاية كلها تكرار للسطور اللي فاتت. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل طبعا للارتفاع اللي انا حباه. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.